Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aujourd'hui, on va faire les propriétés des os. Premièrement, راح نشوفوا les propriétés physiques. أول حاجة نعرفوها عليهم sont thermodégradables. Ça veut dire la dégradation تاعهم قادرة تصرى بلا température وحيعطيونا caramel اللي راح يكون par le phénomène de la caramélisation. Donc la solubilité تاعهم درجة الذوبان تاعهم مع الماء راح تعطينا un sirop. Donc le degré de cristallisation تاعهم راح يكون facilement par l'ajout تاع les alcools, mais راح يكون difficilement en solution aqueuse. Ça veut dire هنا انه نتحصلوا على بلورات تاع السكريات كي نزيدوا لهم الكحول، مي نتحصلوا عليهم بصعوبة كي يكونوا في محلول مائي. نفوتوا ديريكتومون لي بروبريتي سبيكترال، راح يكون عندهم لابسوربونس تاعهم في الانفرا روج. نفوتوا لي بروبريتي اوبتيك، عندنا دو في بروبريتي اوبتيك. عندنا لو بي ار اس اللي هو لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك، عندهم ان بوفوار روتاتوار سبيسيفيك، وعندهم حاجه اخرى اللي هي لانديس دو ريفراكسيون اللي هي قرينه الانكسار، انهم كيفوت عليهم الضوء راح ينكسر باه يمد نشاط ضوئي. On passe, chers étudiants, aux propriétés chimiques des os. هنايا واش عندنا les propriétés chimiques liées à la fonction carbonyle. عندنا les propriétés chimiques liées à la fonction alcool. La fonction alcool حتكون secondaire et primaire. دونك وعندنا اللي لي او بون اوكسيديك ولا نقولوا عليه ايمي اسيتاليك، داكوغ، اللي يكون متكون بين 1 و5 ولا 2 و5 في حالة البيران اي الفوران. Chers étudiants, هنايا راح نروحوا les propriétés dues à la fonction carbonyle ولا liées à la fonction carbonyle. راح نبداو باول حاجه اللي هي la réduction de la fonction carbonyle. دونك هنايا كي نديروا ان نوز ولا ان غلوسيد مع البرو ادرور الكالين اللي هو سواء NaBH4 ولا LiBH4 راح يعطينا اوتوماتيكمون ان بولي الكول. دونك هنا كي نديروا ان اكزامبل تاع الجلوكوز كي نزيدوا له ان NaBH4 راح يعطينا ان سوربيتال. دونك لا فونكسيون الديديك تاع الجلوكوز راح تولي لنا فونكسيون الكوليك، داكوغ. دونك هنايا لو فريكتوز عطيتكم ثاني اون اكسبسيون تاع الفريكتوز، انه واش راح يعطينا سوا سوربيتال ولا مانيتول. وهنايا تدخل فيها الحكايه تاع الانتر كونفرسيون دي زوز اللي شفناهم في الفيديوهات السابقه تاع ليبيميريزاسيون. دونك نفوتوا لثاني حاجه في لي بروبريتي لي على فونكسيون كربونيل اللي هي l'oxydation تاع لا فونكسيون كربونيل سواء الديديك ولا سيتونيك. دونك لا بروميير دي شوز عندنا l'oxydation douce en milieu alcalin, ça veut dire ménager. دونك هنا في لي كا تاع لي سيتوز il n'y a pas une oxydation douce. هنايا ما في هنايا لا فونكسيون سيتونيك ما تعطيناش حاجه في لو كا تاع لي سيتوز، مي في لي كا دي زالدوز تعطينا. واش راح تعطينا هنا كي نحطوا ان نوز اكزامبل تاع الجلوكوز، واش راح يعطينا هنا كي نزيدوا معاه لو اي 2 ولا البي ار 2، d'accord, dans un milieu alcalin اللي يكون riche en OH- راح يعطينا un acide gluconique, d'accord. هذاك l'acide gluconique راح يعطينا un segment gluconolactone اللي تكون هنايا ال 1,5 وراح يعطينا لو غاما جلوكونولاكتون هنا كيكون 1,4. هنا على واه قلنا 1,5 و 1,4 هنا نهضروا على سيكليزاسيون كيفاه تكون. لكان لا سيكليزاسيون لو بون هذاك اوكسيديك كان بين ال 1 و 5 نسميوه سيغما جلوكونولاكتون، داكور. واذا كان في ال 1,4 نسميوه ان غاما جلوكونولاكتون. On passe à la deuxième oxydation, il y a l'oxydation par les sels
des métaux. Donc هنا c'est le cas تاع le liqueur de Fehlen المحلول فيه لينغ. دونك هنايا واش عندنا انه السكر نزيدوا له ان ميتالور ولا سال دي ميتالور تاع المعادن الثقيله كيما هنا زدنا لو كويفر اللي يعطينا لا كولور بلو وزدنا معاه ان كاواش اللي هو قاعده. دونك واش راح يعطينا ان اسيد الدونيك. دونك هنا واش تحطوا في رسانكم باللي كي نحطوا ان سكر ولا ان نوز مع لي سال دي ميتو راح يعطينا ان اسيد الدونيك. لاسيد الدونيك هذاك وراح تخرج لنا هنايا كيما في هذا لوكا هذا تاع لو ليكور دو فيلين راح يخرج لنا بون كولور روج بريك. داكوغ. وهذا لوكسيداسيون بار لي سيل هذه دي ميتو راح تعطينا بوفوار ريدكتور. داكوغ. هذه من بعد نشوفوها في لا ليزون اوزيديك. دونك هنايا لو بوفوار ريدكتور ça veut dire هذا السكر عنده القدرة انه يتبادل لي زيليكترون اي لي بروتون ولا لا. نفوتو لاخر حاجة في لوكسيداسيون تاع لا فونكسيون كربونيل. دونك هنايا واش عندنا لوكسيداسيون فورت ولا نقولوا عليها اوكسيداسيون نيتريك. على واه نقولوا عليها اوكسيداسيون نيتريك لاننا نوتيليزيو لاسيد نيتريك ولا لي نيترات. دونك هنا واش نديرو نحطوا ان غلوكوز مثلا سوليسيون تكون ريش اون غلوكوز مع لاسيد نيتريك. وهنايا علاه نقولوا لها لوكسيداسيون فورت ولا نيتريك ولا بوسي لان نستعملوا فيها درجه حراره شويه عاليه اللي هي 60 دوغري سلسيوس. واش راح يعطينا هنايا في لوكسيداسيون فورت ديريكتومون تعطينا ان اسيد غلوكاريك. هذه في حاله الجلوكوز صافي هنا واش تعطينا ان اسيد الداريك. داكوغ. دونك هنا في حالة ليزالدوز هذه في حالة ليزالدوز هنا حطينا غالاكتوز تعطينا ان اسيد غالاكتاريك. داكوغ. هنايا في لو كا تاع لي سيتوز واش راح يصرى لنا بلوكسيداسيون بوسي لوكسيداسيون نيتريك راح تعطينا اون كوبور. داكوغ. لا كوبور هذيك راح تعطينا ان اسيد اوكزاليك وتعطينا ان اسيد تارتريك لانها تاثر على مستوى الكربون رقم 2. هنا وصلنا الى اخر نقطه في لي فونكسيون لي على فونكسيون كربونيل. عندنا لي رياكسيون داديسيون اي دي سبستيتيوشن. اديسيون ça veut dire الاضافه والسبستيتيوشن ça veut dire الاستبدال ولا التبديل. دونك اول حاجه في لي رياكسيون داديسيون اي دي سبستيتيوشن اللي هي سي اون رياكسيون داديسيون اكسيون دي الكول اي دي فينول على السكريات اللي حتعطينا دي زوزيد. كي تشوفوا اوزيد ça veut dire نقولوا ان بوليمر ولا نقولوا ان بوليوزيد ولا نقولوا ان اوليغوزيد. دونك هنا عطيتكم امثله. دونك عطيتكم اوز اللي هو غلوكوز ولا ان بيتا دي غلوكوز مع ان ميثانول. دونك واش يعطينا ان بيتا ميثيل او دي غلوكوز. ça veut dire هنا لا ميثيلاسيون وين صرات راهي صرات او نيفو دو كربون انوميريك. عطيتكم مثال على لي فينول ثاني يعطيونا ان بيتا فينيل او دي غلوكو بيرانوزيد. هنا ça veut dire quoi ça veut dire انه صرات لا فيكساسيون تاع لو فينول او نيفو اوسي دو كربون انوميريك اللي كان في لا بوزيسيون بيتا. هذه اول رياكسيون تاع لاديسيون. لا دوزيام رياكسيون اللي هي سي اون رياكسيون داديسيون اللي هي لو كا تاع لا رياكسيون تاع لا ميثود دو كيليان فيشر. واش راح يستعمل فيها لو اش سي ان لا سيانيدرين. D'accord, c'est une réaction d'addition. Et à chaque fois فيشر يزيد لنا ان كربون اللي يكون حامل الوظيفه الكحوليه باه نتحصلوا على ان سكر سوبيريور. عندنا لا كاتريام دي شوز اللي هي سي اون رياكسيون دو سبستيتيوشن. هنا صار استبدال اللي هي لاكسيون تاع لامونياك ولامين
هنا نحطو ان الدوز ولا ان سيتوز مع ان امين راح يعطينا انيمين سيكليك. ليمين سيكليك هذا ستان ان ايتيروزيد. هنا واش عرفت لكم لي زيتيروزيد؟ خي قلت لكم بلي لي زيتيروزيد هما دي سكر ولا دي غلوسيد اللي يكون فيهم لا بارتي اغليكون اللي ما عندهاش طبيعه سكريه. نفوتو لا كاتريام دي شوز اللي هي سي اون رياكسيون دو سبستيتيوشن اوسي. هنا اضفنا جذر كبريتي لو تيول اللي هو RCH لي زالدوز مثلا، نتحصلوا على ان اس هيتيروزيد. داكوغ، اس هيتيروزيد ça veut dire ان سكر ولا ان غلوسيد اللي هو زايد له اون بارتي ماهيش سكريه اغليكون اللي هي تيول، جذر غير سكري. داكوغ.